السلام عليكم ورحمة الله. بعد انهيار الاتحاد السوفيتي وانهيار يوغوسلافيا السابقة، بدأ الصرب يبحثون عن هوية جامعة، عن رؤية لمستقبلهم، كما بدأت كل الدول التي خلفها انهيار الاتحاد السوفيتي. 14 دولة كانت تنضوي تحت لواء الاتحاد السوفيتي. هناك أمير في التاريخ الصربي له قيمة خاصة، الأمير لازار ريبلينوفيتش، وكان هذا الرجل قد حاول إعادة بناء الإمبراطورية الصربية في القرن الرابع عشر. قتل في معركة كوسوفو على يد العثمانيين في عام 1389. معركة كوسوفو هذه كانت من المعارك الفاصلة في تاريخ البلقان، لأن العثمانيين الذين بدأوا التوسع باتجاه البلقان وصلوا إلى كوسوفو، اشتبكوا مع مجموعة من الجيوش الأرثوذكسية في ذلك الوقت، وقتل فيها الأمير الصربي لازار. لازار هذا عندما قتل، تقول الرواية الأسطورة أنه ظهر له أليجا النبي، أليجا يعني إلياس، ظهر له وخيره بين النصر في ساحة المعركة وبين أن يقتل فيصبح شهيد فيتحول إلى مملكة السماء، فاختار مملكة السماء على مملكة الأرض، وهكذا قتل في تلك المعركة. طبعا معركة كوسوفو أيضا قتل فيها السلطان العثماني مراد الأول. في هذه المعركة كانت نقطة تحول بين حلم الصرب في استعادة إمبراطوريتهم وبين الواقع الذي ألجأهم بعد معركة كوسوفو إلى تسوية مع العثمانيين لكي يعيشوا ضمن نطاق الدولة العثمانية. عندما انهارت يوغوسلافيا وبدأ الصرب يبحثون عن هوية جامعة وعن رؤية قومية لمستقبلهم، استدعوا قصة لازار هذا. طبعا لازار مستقبلا بعد موته تحول إلى، في عرف الكنيسة الأرثوذكسية، إلى شهيد ثم إلى قديس، فأصبح اسمه القديس لازار. والحقيقة أصبح لديه أيضا جماعة دينية تتبع نهج هذا القديس وتسبح باسمه. إذن في عام 1992 حاول القوميون الصرب في ذلك الوقت أن يعيدوا بناء أسطورة لازار. عملياً استطاعوا أن يأخذوا بقايا جثته، هذه إن كانت القصة صحيحة، ثم طوفوا بها في كنائس وأطراف صربيا ليحشدوا الدعم الصربي لفكرة استعادة الإمبراطورية الصربية. وبالمناسبة استخدموا في تلك الأثناء المصطلحات التي كانت قد استخدمت في القرن الرابع عشر، وهي محاولة القضاء على الخطر الإسلامي، على المور طبعا هم المورسكيين أو الأندلسيين في ذلك الوقت، واستعادة بيزنطة القسطنطينية التي هي اليوم اسطنبول طبعا. ورأى الصرب المتطرفون في ذلك الوقت أن رسالتهم تقتضي الثأر مما قد حدث لهم عبر هذه القرون من المسلمين، سواء العثمانيين أو المور أو المسلمين في الأندلس. وهكذا بدأت حرب تصفية الوجود الإسلامي في البلقان وحرب الإبادة الجماعية بالنسبة للمسلمين. في هذا العام، عام 1992 الذي بدأت به حرب البوسنة، نشر كتاب نهاية التاريخ والإنسان الأخير لفوكاياما. فوكاياما اعتقد أن انتصار الليبرالية الغربية وهزيمة الشيوعية هي النقطة الفاصلة التي وصل فيها الوعي الجمعي الإنساني إلى لحظة انتصار ستدوم، وبالتالي فالليبرالية هي نتاج التطور التاريخي والصيرورة التاريخية التي ليس من بعدها إنجاز أكبر منه، وبالتالي انتهى التاريخ عند هذا الحد. كما قلت لكم، في الحقيقة أن عام 91 وعام 92 كانت لحظة بداية التاريخ وليست نهاية التاريخ، خاصة لتلك الأمم التي كانت تعيش منضوية تحت نظرية الاتحاد السوفيتي، لأن الاتحاد السوفيتي أوقف التاريخ،
الاتحاد السوفيتي أوقف تاريخ الإمبراطورية الروسية وحاول أن يقدم تاريخا جديدا. أوقف الأساطير المؤسسة للقوميات، قوميات الأمم المنضوية تحت الاتحاد السوفيتي، وقدم لها رؤية جديدة عن الإنسان السوفيتي، الإنسان الجديد، الإنسان الذي يؤسس مملكة المساواة ويؤسس حضارة الاشتراكية. الاتحاد السوفيتي أوقف التاريخ، انهياره أطلق التاريخ، واستدعت هذه الأمم مرة ثانية تاريخها متصلة بما قبل الاتحاد السوفيتي. وفوكوياما كان قد أخطأ في وصف تلك اللحظة بأنها نهاية التاريخ. في هذه الحلقة سوف نتحدث عن مفهوم الوعي الجمعي، وقلنا أن مفهوم الوعي الجمعي والتاريخ هو مفهوم مركزي في فهم العالم والتوازنات التي تحدث بين القوى الكبرى، بالإضافة إلى الجغرافيا التي ناقشناها في الحلقات الماضية. يقف التاريخ إلى جانب الجغرافيا لكي يشكل الواقع الذي تتصرف الدول والأمم بناء عليه. ما هو الوعي الجمعي؟ الوعي الجمعي مفهوم أوسع من التاريخ، واخترنا أن نصف هذا الوعي الجمعي بهذا المصطلح لأننا لا نريد أن نقع فقط في إشكالية التاريخ، لأن التاريخ هو وصف لواقع، لكن الوعي الجمعي هو إدراك وتصور لذلك الواقع، قد يختلف بالضرورة عن الواقع كما حدث، لأنه إحنا لا نستعد التاريخ كما هو، بل نضيف إليه ونفهم فهما ما يساعدنا على بناء هويتنا الجمعية والثقافية وذاكرتنا التي نحاول من خلالها أن نوظفها للحظة إجماع. الأمم تحتاج إلى إجماع، من دون أن يكون للأمة قيم ورؤية ووعي مشترك وإجماع على مفاهيم معينة، لا تستطيع هذه الأمم أن تشكل هويتها التي تستفز وتستنفر وتستدعي مخزونها التاريخي في لحظات الارتباك الكبرى، في لحظات الضعف والهزيمة، حتى في لحظات الانتصار. في لحظات الضعف والهزيمة تحتاج إلى الوعي الجمعي، تحتاج إلى استدعاء التاريخ ورموزه، تحتاج إلى استدعاء قصص الانتصار وقصص التضحية. في لحظات الانتصار تحتاج أن تستدعي التاريخ مرة أخرى. لماذا؟ لأنك تريد أن تفكر ما الذي سأفعله في حالة الانتصار. فالأمم في ضعفها وفي انتصارها تستدعي رموز التاريخ وتستدعي الوعي الجمعي. والأمم كذلك التي لديها عمق تاريخي وعمق في الذاكرة الجمعية يكون لديها قدرة أعلى على الثبات والصمود وعلى ما نسميه بالصبر التاريخي والصبر الاستراتيجي. أما الأمم حديثة التشكل التاريخي فتكون في العادة أميل إلى البراغماتية السياسية المباشرة، إلى عقد الصفقات، إلى إدراك الأمور بموازين قوة آنية. الأمم ذات التاريخ تدرك الواقع بميزان تاريخي بعيد الأمد، ولذلك صبرها على المكاره واحتمالها للتضحيات يكون أكبر عادة من الأمم حديثة التشكل في التاريخ. إذن ما هو الوعي الجمعي؟ الوعي الجمعي هو جملة الاعتقادات والمفاهيم والمنطلقات الأخلاقية والتجارب التاريخية التي يشترك بها قوم من الناس أو أمة من الأمم، وتشكل في مجملها رابطة جامعة لهوية وثقافة تلك الأمة. من هذا المنطلق عندما نأتي لوصف العالم الإسلامي على سبيل المثال، ما هي القيمة أو ما هو الجمع العقل الجمعي الذي يشكل لعالمنا الإسلامي منطلقاً لرؤية الواقع ورؤية العالم من حولنا؟ أنا بتقديري أن اللحظة الفارقة في وعينا الاستراتيجي التاريخي كانت هي لحظة انطلاق الرسالة الإسلامية خارج جزيرة العرب. بمعنى عندما تشكل في وعينا أننا أمة نحمل رسالة، ثم انطلق المسلمون
لمقارعة إمبراطورية الفرس وإمبراطورية الروم، القطبان الأعظمان في ذلك الوقت الفرس والروم، بدأنا نستوعب أن لدينا مركزاً جيوسياسياً حامل لرسالة معينة. وهذه اللحظة في التاريخ اللي هي لحظة ما بين فتوحات المسلمين في العراق وفتوحات المسلمين في الشام، تشكلت لدينا هذه الرؤية لمركزية الرسالة في ثقافتنا ولمركزية المنطقة المشرق، جزيرة العرب وببعديها الشامي والعراقي في العالم. وفي الحقيقة أن أكبر انقلاب جيوسياسي حدث في التاريخ هو ذلك الانقلاب الذي وقع عندما خرج المسلمون من جزيرة العرب، وهم قوة في ذلك الوقت لا يؤبه لها على الإطلاق، من القطبين الأعظمين الفرس والروم. لم يكن في الحسبان أيضا أن هناك من ينافس أو هناك من يمكن أن يؤدي إلى وراثة هاتين الإمبراطوريتين. هذه اللحظة كانت هي المفاجأة الاستراتيجية الأكبر في التاريخ، لأنه عادة يكون لديك توقعات أن هناك أمة أو شعب يريد أن ينقض عليك، ثم أنت تتخذ الاحتياطات اللازمة. في حالة المسلمين هذه الحالة كانت حالة مفاجئة للسياقات الطبيعية للصراع ما بين الإمبراطوريتين الكبيرتين الفرس والروم، الذين تصارعوا عبر قرون من الزمن، وخبر كل منهما نقاط قوة الخصم وضعفه. لكن عندما جاء المسلمون من جزيرة العرب، هذا كان لاعب جديد، لاعب متخفف من أثقال معرفة الآخر وتوقعاته عنه، قادر على الاختراق، فتي، قادر على أن يقدم رؤية أيضا للعالم مختلفة عن الرؤية السائدة في ذلك الوقت، يؤمن بنظرية جديدة في توزيع السلطة والقوة، ليس كتلك النظرية الإمبراطورية التي يؤمن بها كل من الفرس والروم. فحصل الاختراق العظيم في تلك المرحلة وفي ثلاثينيات القرن السابع، يعني 730 فيما بعد، عندما بدأ المسلمون ينتصرون على الفرس انتصارا ساحقا، وعلى الروم عبر أيضا سنوات من الصراع. أخرجوهم من جزيرة العرب تماما، أخرجوهم من الشام، أخرجوهم من مصر، وأخرجوهم أيضا من اللعبة السياسية السائدة في ذلك الوقت بتقسيم العرب إلى غساسنة ومناذرة يخدمون المنظومة الدولية. إذن هذا الاختراق الكبير، هذا الوعي الاستراتيجي تشكل في تلك الفترة. ما بعده أصبح مؤسسا عليه، ولذلك لا نستطيع بوعينا الجمعي استراتيجيا أو سياسيا أن ندرك أبعاد العالم إلا من خلال أننا أمة ذات هذا الوعي، ذات وعي وذات رسالة وقادرة على أن تقوم به. ولكن هذه الرسالة وهذا الوعي أيضا هو الذي نستدعيه في لحظات الصمود. هذا الذي استدعته الجزائر على سبيل المثال في 130 سنة في حربها ضد الفرنسا، ولم تستطع فرنسا أن تسحق الجزائر أو أن تنهي الهوية الجزائرية، كما استطاع المهاجرون إلى أمريكا أن ينهوا الهوية التي كانت سائدة في الشعوب الأصلية الأمريكية، أو تلك التي حدثت في أستراليا أو نيوزيلندا. الذي حدث في عالمنا الإسلامي أن رؤيتنا لأنفسنا شكلت وعيا جمعيا مكننا من أن نقاوم، مكننا من أن نصبر صبرا استراتيجيا عميقا، واستدعينا مخزون التاريخ القائم على تلك اللحظة، لحظة الانتصار ولحظة الرسالة ولحظة الانعتاق والانطلاق، واستطعنا أن نصمد صمودا كبيرا. من هذا الباب يشدني كثيرا أن أقرأ الخرائط القديمة، ومن الخرائط القديمة التي تسترعي نظري تماما وأحبه حبا جما الحقيقة هي خارطة الإدريسي للعالم. الإدريسي هذا رجل عاش في العهد الذهبي للإسلام، يعني في القرن الثاني عشر قبل سقوط بغداد بأكثر أو من 100 عام تقريبا، وكان يدرك كما كان يدرك العالم أجمع أن العالم في ذلك الوقت بموازين قوته، باقتصاده، بثقافته، باختراعاته، بعلمائه، كان عالما إسلاميا. المركزية العالمية كانت ذات طبيعة إسلامية. وكان الإدريسي الذي ولد في سبتة في المغرب قد هاجر إلى صقلية،
طلب منه أو أراد أن يكتب كتاب نزهة المشتاق في اختراق الآفاق. عندما أراد أن يكتبه ابتعث 10 جغرافيين مكتشفين إلى مختلف أنحاء العالم، وطلب منهم أن يوثقوا رحلاتهم وأن يقيسوا أبعاد الأرض التي يتحركون من خلالها، ثم رسم هذه الخارطة التي ترونها أمامكم. وهذه الخارطة بقيت مرجعا للعالم لمدة 300 سنة، لأنها كانت أفضل ما فعله العقل البشري حتى تلك اللحظة. يراعي نظري في هذه الحالة أن الخارطة مقارنة بخرائط اليوم مقلوبة، بمعنى أن العالم مركزه ليس أوروبا كما هي خارطة اليوم طبعا، لأن العالم مركزه في ذلك الوقت كان العالم الإسلامي، جزيرة العرب. أما لماذا هي مقلوبة؟ لأن الجغرافيين العرب بناء على السنة التي اتبعها البلخي في خارطته الأولى التي رسمت في القرن التاسع الميلادي، أراد أن يجعل الكعبة في صدر العالم، فلذلك كان لابد من أن تكون في بداية الخارطة من فوق. الخارطة البلخية هذه أصبحت هي السنة التي يسير عليها بقية الجغرافيين المسلمين، ومن هنا نرى العالم من وجهة نظر المسلمين في تلك اللحظة، لحظة الانتصار في العصر الذهبي. هذا ليس شيئا نادرا، كل دولة أو إمبراطورية رسمت خارطة ووضعت نفسها في قلب العالم، لأن العالم هو إعادة تصور للواقع بناء على مركزيتك أنت. الصين لديها خارطة مشهورة تقع فيها الصين في قلب العالم. قبل ذلك أقدم خارطة نعرفها في التاريخ هي الخارطة البابلية، التي قيل أنها عثر عليها وأنها كانت قد رسمت في القرن السادس قبل الميلاد، وهذه الخارطة أيضا تضع بابل في قلب العالم. وبالتالي هذه هي الحضارات الإنسانية، كلما تقلبت وتغيرت كلما استدعت ذلك المخزون الجمعي لكي يجعل من تلك اللحظة لحظة العصر الذهبي، العصر الذهبي الإسلامي، العصر الذهبي الصيني، العصر الذهبي الأوروبي إلى آخره، وضعته في قلب تصورها للعالم. وهذا الذي يبقي للأمم معنى، ويبقي لها غاية، ويبقي لها رسالة، ويبقي لها ألق. لكن إن ضاع ذلك أصبحت الأمم في حالة تراجع، في حالة استرخاء، وفي حالة ارتباك، وفي معظم الأحيان تصبح مسرحاً للاعبين الكبار بدل من أن تكون لاعباً هي في حد ذاتها. قبل أن يطلق على منطقتنا منطقة الشرق الأوسط، كان يعتبر المسلمون أنفسهم أو يعتبروا هذه المنطقة من العالم منطقة الأمة الوسط. واعتقد هذا الذي كان في ذهن الإدريسي، ومن قبله ابن حوقل، ومن قبله الإصطخري، وكذلك البلخي. كل أولئك الذين رسموا خرائط العالم رأوا أن هذه منطقة التي يطلق عليها اليوم الشرق الأوسط هي في الحقيقة الأمة الوسط وليست الشرق الأوسط. طيب ليش إحنا صار اسمنا الشرق الأوسط؟ لأن بروز الغرب كمركز جيوسياسي عالمي أوحد أو أول أدى إلى رؤية العالم باعتبار هذا المركز، ثم قياس الاتجاهات والمناطق بناء على هذا المركز. ولذلك أصبحنا نحن الشرق. شرق ماذا؟ شرق المنطقة الأوروبية المركزية، وأوسط. فالشرق والغرب مصطلحان استخدما في الحقيقة، هما مصطلحان حداثيان، يعني استخدما في 300 سنة و200 سنة الماضية في وصف الأبعاد والتوجهات السياسية والأوزان كذلك للعالم. الحقيقة أن علاقتنا مع الغرب أي مع أوروبا تحديداً، كانت علاقة في معظم الأحيان على المستوى الجيوسياسي والاستراتيجي علاقة فيها قدر عالي جداً من التوتر. الأسباب لها علاقة الصراع الغربي القديم مع الشرق، وفي الحقيقة هذا صراع سابق حتى على الإسلام، بمعنى أن الدولة الرومانية في صراعها مع الفرس كان هذا صراع قديم، واستمر بعد ذلك عبر الدولة الرومانية، بمعنى أن اليونان الذين هم أسلاف الحضارة الغربية
الأوروبية كانوا قد عايشوا صراعا حقيقيا مع الفرس، ولذلك نقرأ عبارة قالها أرسطو لطالبه الإسكندر المقدوني. تعرفوا أن الإسكندر المقدوني الذي فتح العالم القديم وعبر 8 سنوات حقق انتصارات باهرة في ذلك الوقت، في عام 330 عام 333 قبل الميلاد، كان تلميذا عند أرسطو. فأرسطو ينسب إليه أنه حذر الإسكندر المقدوني من الشرق، وقال له العبارة التالية: إن أسلوب حياة الفرس تحمل في جوهرها بذور الموت والخوف، أما الإغريق فيحملون بذور الحياة والشجاعة. الشرق يبتلع الناس وأحلامهم بشكل ما. هذه رؤية أرسطو، وكان أرسطو رجل حكيم طبعا، فيلسوف عظيم، لكن هكذا كانت رؤيته للشرق. لماذا؟ لأنه قبل عشرات السنين كان الفرس قد احتلوا أثينا وحرقوا المدينة وسيطروا على معالمها الكبرى، ثم جاء الإسكندر طبعا في لحظة ما لكي يثأر من الفرس، وهكذا بدأت حروب الإسكندر باتجاه الدولة الإمبراطورية الفارسية في ذلك الوقت. لكن هذه الرؤية للشرق التي ترسخت منذ ذلك الزمن البعيد حملها الرومان أيضا الذين ورثوا الحضارة الهلينية الإغريقية، وبدأت حروبهم باتجاه الشرق مستمرة وصولا إلى الفترة التي انبثق فيها الإسلام في القرن السابع الميلادي، حيث شهد اندفاع الإسلام باتجاه جزيرة العرب نهاية الإمبراطوريتين الفارسية والرومانية في صراع مرير أدى إلى إرهاق كل منهما ثم خلافة المسلمين لهذا المركز. في كثير من الأحيان ينظر الإنسان إلى عالم الغرب والعالم الأوروبي بقدر عالي من الإعجاب عندما يأتي الأمر في حالة ما، حالة الفلسفة. المسلمون في الحقيقة استفادوا من فلاسفة اليونان ولم ينظروا بعدائية إلى المنجزات الفكرية الفلسفية لليونان، كما أن المسلمين أيضا عندما فتحوا الأندلس واستقروا بها كانوا مركز إشعاع حضاري. على الجانب الحضاري والجانب الثقافي والجانب الفلسفي كان هناك تواصل عميق وتأثر كبير من قبل المسلمين بالحضارة الأوروبية، بالحضارة الأوروبية القديمة. لكن على جانب الاستراتيجي والسياسي كان دائما هناك تحسب، هناك تنافس، هناك صراع. وهذا الذي شكل عصب الرؤية الاستراتيجية للأمة الإسلامية، علاقتها مع الغرب. لأنك يجب أن لا تنسى أن المعركة حسمت مع فارس بسرعة، ولكنها مع الدولة البيزنطية استمرت قرون من الزمن. في الدولة الأموية ثم العباسية، المماليك، ثم من بعدهم العثمانيون، جميعا كان لديهم حالة من التفاعل وأحيانا الصدام والحروب مع الدولة البيزنطية. ثم بعد في العهد العثماني خارج القسطنطينية التي فتحت أصبح هناك حروب أيضا مع أوروبا. وقبل ذلك كانت هناك الحروب الصليبية التي اجتاحت المشرق الإسلامي وأدت إلى ذكريات لا يمكن أن تنسى. فبالتالي هذا الصراع بيننا في هذه المنطقة الوسط من العالم، الأمة الوسط، وما بين الغرب في الحقيقة صراع قديم له جذور، وهناك تنافس جيوسياسي واستراتيجي على البحر المتوسط الذي كان ينظر له عبر التاريخ على أنه مركز الهيمنة العالمية. كل قوة تريد أن تهيمن على العالم القديم كان ينبغي عليها أن تسيطر على البحر الأبيض المتوسط. من دون السيطرة على البحر المتوسط لا تستطيع السيطرة على التجارة، ومن دون السيطرة على التجارة لا تستطيع أن تراكم الثروة اللازمة للإمبراطورية من أجل أن تتسيد وأن تقوى وأن تسيطر وتهيمن. ولذلك هذا الصراع بيننا وبين أوروبا كان دائما له علاقة بالهيمنة على شواطئ المتوسط وعلى المتوسط تحديدا، الذي بقي مركزا قوة الجيوسياسية عبر قرون من الزمن. يستذكر الناس أحيانا لحظات انفتاح على الغرب في الجانب السياسي والاستراتيجي، ومن بينها تلك القصة التي
تروى لنا عن هارون الرشيد وعلاقته بشارلمان. شارلمان يعتبر في الأدبيات الغربية أبو أوروبا، يعني يقال أن شارلمان هو الذي حاول أن يؤسس فكرة أوروبا، وكان طبعا شارلمان هو أول إمبراطور لما يعرف بالإمبراطورية الرومانية المقدسة التي حاولت أن ترث روما التي انهارت في وقت مبكر في القرن الخامس الميلادي. وشارلمان وحد مجموعة من الدول في داخل أوروبا وسيطر عليها وأسس إمبراطورية مركزية متصالحة مع الكنيسة الكاثوليكية في القرن التاسع. شارلمان توفي عام 814 للميلاد. في هذه الفترة كانت الدولة العباسية تسيطر على شرق المتوسط وعلى شمال إفريقيا يعني جنوب المتوسط، وكان لديها حضور عالمي كبير وهي القوة المركزية الأولى في العالم. علاقة هارون الرشيد بشارلمان التي تمثلت بتبادل الوفود والزيارات، بالمناسبة شارلمان وهارون الرشيد لم يلتقيا، لكن الذي حدث أن وفود كثيرة ذهبت ذهابا وإيابا بين الطرفين، وكانت تحمل الهدايا، ولذلك التاريخ يذكر لنا الهدايا التي تبادلاها. هارون الرشيد أهدى شارلمان فيلا سمي بأبي العباس لا أعرف لماذا، وأهداه أيضا ساعة تعمل على الماء وكرات من الرخام. والحقيقة أن هذه الساعة كانت معجزة في أوروبا في ذلك الوقت. نحن نتكلم عن بدايات القرن التاسع الميلادي، يعني هذا وقت متقدم جدا لوجود مثل هذه الساعة. وأهداه أيضا بعض المخترعات الأخرى التي طورها المسلمون. بالمقابل أيضا شارلمان أهداه مجموعة من الهدايا. وهذه العلاقة تنقل لنا على أنها التسامح الغربي الشرقي المسلمين وعلاقتهم في أوروبا وما إلى ذلك. في الحقيقة أنا لدي قراءة أخرى أريد أن أنقلها إليكم. لننظر إلى الخارطة كما قلنا في الحلقة الماضية، ينبغي أن تكون الخارطة أمامنا عندما نتحدث عن موازين القوة في العالم، لكي نقرأ ونفهم ونتدبر ما الذي حدث بالفعل ونبني عليه الاعتبارات التي ينبغي أن نوظفها في فهمنا للعالم. خارطة العالم في بدايات القرن التاسع الميلادي، نهاية القرن الثامن وبداية القرن التاسع، كان فيها الدولة العباسية. الدولة العباسية هي الدولة المركزية الرئيسية في العالم، وشارلمان بنى إمبراطوريته الرومانية المقدسة، وكان هناك قوتان يشترك كل من هارون الرشيد وشارلمان في عدائهما. القوة الأولى هي الدولة البيزنطية، أي الرومانية الشرقية، التي كانت تسيطر على جنوب إيطاليا وعلى الأناضول وعلى أجزاء من آسيا، وهذه القوة كانت معادية لشارلمان. وكذلك هذه هي القوة التي يحاربها هارون الرشيد في حروب متواصلة، والمسلمون ينظرون إليها كقوة معادية في ذلك الوقت. هذا في المنطقة الشرقية. إذا ذهبنا إلى غرب الخارطة سنجد الدولة الإسلامية في الأندلس، وهي الدولة الأموية التي أيضا في حالة عداء مع الدولة العباسية، وفي حالة عداء كذلك مع شارلمان الذي أراد أن يتوسع في الجزيرة الأيبيرية، شبه الجزيرة الأيبيرية يعني في إسبانيا حاليا، وكان المسلمون في الأندلس سدا منيعا أمام التوسع الأوروبي في ذلك الوقت. إذا نظرنا من ناحية جيوسياسية إلى الواقع في تلك اللحظة، فإننا سنجد أن هناك مشتركات ما بين الطرفين في رؤيتهما للعالم، وهناك مصالح مشتركة، وبالتالي فالتقارب شيء طبيعي، لأن التقارب في مثل هذه الحالة لا ينبع عن علاقات ود شخصية وعلاقات احترام وتقدير ثقافي وفكري وفلسفي، إنما ينبع من مصالح. فرئيس الدولة أو الخليفة أو الأمير أو الإمبراطور عندما يجلس على كرسي الحكم ينظر إلى العالم بمصالحه وموازينه، ويقيم علاقاته صداقة وعداء وتنافسا وحبا بناء على موازين القوة هذه. وهذا الذي وقع في زمن شارلمان الذي كان بالمناسبة اسمه كارل الكبير في الأدبيات الغربية، وفي الأدبيات العربية كان يسمى كارلا، ويسمى في الوقت المعاصر في شارلمان طبعا. فهذه هي القصة أحببت أن أرويها لكم لكي نطبق بالفعل ورؤيتنا الاستراتيجية، كيف نفهم العالم من ناحية استراتيجية عبر قراءة الخارطة وعبر الأزمنة المتعاقبة.
من هنا أود أن أختم بالقول: نحن في هذه البقعة من العالم لدينا ذاكرة تاريخية ربما تكون من أفضل ما لدى أي أمة من الأمم. أعتقد أن وعينا التاريخي، وعينا الجمعي، ذاكرتنا التراكمية في غاية التألق وفي غاية الحضور والاستدعاء يتم لها بشكل سريع. الذي ينقصنا في الحقيقة ليس الذاكرة التاريخية ولا توظيف الذاكرة التاريخية. الذي ينقصنا هو أن تتحول تلك الذاكرة التاريخية إلى دافع عملي وفعلي لتحقيق موازين على الأرض، لأنه لا يكفي لنا أن نعيش باستدعاء الذاكرة التاريخية، والأخطر من ذلك أن نعيش في الماضي، لأن الفرق بين الماضي والتاريخ هو أن الماضي أحداث قد وقعت وانتهت وانتهى أثرها في حال وقوعها. أما التاريخ فهو ذلك التصور للوقائع والأحداث التي وقعت في الماضي، لكنها بقيت تؤثر بعد ذلك على الأمة في أزمنة متعاقبة، وبقي هذا التاريخ كائنا حيا نتعايش معه ونعيشه ونرى العالم من خلاله. وهذا هو الذي أقوله: لدينا وعي جمعي ولدينا عقل جمعي، ولكن هذا الوعي الجمعي وهذا العقل الجمعي في كثير من الأحيان أصابه خلل في أنه تحول إلى محاولة كفاء إلى الماضي. هذا ليست مهمة التاريخ. هنا يكون استدعاء التاريخ استدعاء سلبي وليس استدعاء إيجابي. إنما عندما تستدعى روح التاريخ لصناعة واقع جديد بموازين قوة حقيقية، بحقائق على الأرض تخدم رؤيتنا للحق، لأن التاريخ يمكن أن يزودنا برؤية ما هو الحق، لكن الحق لا يتحقق إلا إذا كان في حقائق على الأرض، حقائق عسكرية واقتصادية واستراتيجية يمكن من خلالها أن نصل إلى تطبيق ذلك الحق المستوحى من الوعي الجمعي ومن الاعتقاد ومن الرؤية التاريخية ومن التراكم الذي حدث لنا عبر الحضارة، عبر الزمن الحضاري الممتد. من هنا الذي ينقصنا اليوم هو تحويل تلك الرؤية وذلك الوعي الجمعي إلى أدوات حقيقية، إلى تفاعل مباشر مع الواقع نستغني فيه عن التبعية ونتحول فيه إلى مركز جيوسياسي حقيقي يمتلك تلك الهوية وتلك الرؤية، ويتحول إلى واقع يستطيع من خلاله أن يغير موازين القوة في الإقليم، في المنطقة وفي العالم. السلام عليكم ورحمة الله.